Bonjour, aujourd'hui on va faire la suite de notre cours, les facteurs biotiques et le transfert de la matière et de l'énergie dans les écosystèmes. On entame le flux de l'énergie. On a le tableau suivant qui représente la valeur énergétique des maillons d'une chaîne alimentaire. جدول يمثل قيم طاقية لمختلف حلقات السلسلة الغذائية dans un milieu aquatique في وسط مائي des ressources de Silver Spring اللي هما واحد البارك اللي موجود في فلوريدا. هنايا عندنا لي مايون اللي هما هادو دو لا شين، المنتجون، المستهلك من الدرجة الأولى، المستهلك من الدرجة الثانية، والمستهلك من الدرجة الثالثة. هنا عندي لي فالور انرجيتيك اللي هما القيم الطاقية بالكيلو كالوري باغ متر كاري باغ اون يعني السنة. في السؤال الأول مطلوب حساب لو روندمون انرجيتيك انتر شاك دو نيفو ما بين مستويين غذائيين. لا كيسيون 2 مطلوب لا كومباريزون قارن les rendements اللي حسبناهم في la question 1. Que peut-on conclure ماذا تستنتج. 3. كيف تفسر la diminution انخفاض le rendement de biomasse المردودية ديال الكتلة الحية والمردودية ديال الانرجي طاقة من مستوى غذائي لآخر. la question 4 حساب المردودية الطاقية الإجمالية total داخل هاد السلسلة الغذائية. 5. غياليزي انجز الهرم الطاقة في لاشين أو ديال لاشين أليمونتير السلسلة الغذائية المدروسة étudiée. La solution. Pour la question 1, on va utiliser la même formule qu'on a utilisée précédemment. Toujours le maillon supérieur sur le maillon inférieur fois 100. Pour le rendement R1, entre les producteurs et les consommateurs 1, le maillon supérieur ce sont les consommateurs 1, sa valeur sera ici. Puis les producteurs ce sont les maillons inférieurs, donc sa valeur énergétique sera ici on fait l'application numérique et on obtient cette valeur. La même chose on va faire pour les consommateurs 1 et les consommateurs 2 et pour R3 pour calculer le rendement entre les consommateurs 2 et le consommateur degré 3. Donc le maillon supérieur toujours c'est 3, inférieur c'est 4 et on obtient 5,4%. 2. La question de le rendement de l'énergie إذا مردودية الطاقة est variable مختلفة d'un niveau à l'autre من مستوى غذائي لآخر. il diminue c'est-à-dire تنخفض، لاحظوا أنها تنخفض du producteur من le producteur حتى آخر consommateur اللي هو المستهلك. la plus grand ou le plus grand rendement de l'énergie أكبر مردودية طاقة هي التي كنلاحظوها كتكون à la consommation directe du producteur يعني الاستهلاك المباشر للمنتجون كتكون عند هذا. On déduit نستنتج أن نقل الطاقة s'accompagne يصاحبه une grande perte ضياع كبير surtout dans les niveaux supérieurs surtout في هاد les niveaux supérieurs المستويات الغذائية العليا داخل السلسلة الغذائية. La question 3
عندنا la diminution du rendement de biomasse et d'énergie. إذا انخفاض ديال هاد المردودية سواء ديال الكتلة الحية أو ديال الطاقة d'un niveau à un autre من مستوى لآخر داخل السلسلة الغذائية يرتبط بمجموعة ديال دي بيرت اللي هما ضياع كي اكومباني الذي يصاحب هذا النقل ديال سواء الكتلة الحية أو لا الطاقة. كيف ذلك؟ Le consommateur ne consomme pas la proie en entier, il y a toujours des déchets. إذا هنايا عندي المستهلك عمره ما غادي يستهلك لا بخوا اللي هي الفريسة غادي يستهلكها كاملة، ضروري غادي يبقاو شي بقايا ريش عظام إلى غير ذلك. Il y a toujours des déchets فضلات. Le consommateur ne digère pas en entier ce qu'il consomme. وملي كي هذاك الشيء اللي كلاه ne digère pas يعني ما غاديش يهضمو كامل. كاينه واحد لا بارتي تكون غير قابلة للهضم هي اللي غادي تمشي مع الفضلات. Il y a toujours des parties indigérables يعني غير قابلة للهضم أو لا تهضم. Le consommateur المستهلك oxyde par respiration ظاهرة التنفس بواسطة ظاهرة التنفس. فالو كونسوماتور كيدير واحد التفاعل ديال الأكسدة ديال هذيك لا بارتي دو سا كونسوماسيون هذيك لا ماتيير اورغانيك اللي استهلكها pour produire de l'énergie من أجل إنتاج الطاقة nécessaire à son activité يعني الضرورية للنشاط ديالو. on a résumé هادشي في هاد لو شيما اللي عندنا هنايا. هنا عندي الانرجي السولير اللي كتستافد منها النباتات زائد الاملاح المعدنيه والماء كدير التركيب الضوئي باش كتعطيني لا ماتيير اورغانيك elle produit sa matière organique. la production brute الخام هي هذه. اذا هنايا عندي بي ان يعني لا برودكسيون نت هي الانتاجيه الصافيه او الانتاج الصافي. هنا عندنا اون بارتي دو لينيرجي اللي كتمشي كتضيع في لا ريسبيراسيون وكاينه اون بارتي نون اوتيليزي يعني غير مستعمله واللي كتضيع حتى هي هذه الماده اللي كتضيع. اذا هذا هو الانتاج الصافي ديال لي برودكتور. غادي ندوزو لي كونسوماتور. il va consommer هنا عندي لا برودكسيون سكوندير يعني الانتاجيه الثانويه. هنايا غادي على كونسوماتور il va يعني غادي يكون عنده حتى هو ضياع ديال الطاقه في لا ريسبيراسيون. غادي تكون اون بارتي نون اسيميلي يعني غير مهضومه و اون بارتي نون اوتيليزي اللي غير مستعمله وكتمشي في لي ديشي في الفضلات. وهنا عندي اون بارتي اللي كي فا برودوير à partir de هذه لا برودكسيون la production du consommateur 1. غادي تبقى هاد لا بارتي هي اللي غادي يستهلكها لو كونسوماتور 2. غادي ياخذ هاد الجزء اللي هو لا برودكسيون سكوندير. السكوندير هي السكوندير الثانيه ديال المستهلك الثاني. اذا هنايا غادي يكون ايضا هنايا الضياع ديال الطاقه في لا ريسبيراسيون، ضياع لا ماتيير اللي هي الماده نون اسيميلي غير مهضومه على شكل فضلات. اذا هنايا كتلاحظوا ان لا برودكسيون غاديه وهي كتصغر. لا برودكسيون الكبيره كتكون عند لي برودكتور، عند لي كونسوماتور كتقل وكتصغر كتزيد كتصغر عند لو كونسوماتور دوغري 2. اذا هاد لا ماتيير الاورغانيك كيتكلفوا بها لي ديكومبوزور اللي هما المحللون اللي هما مجموعه الكائنات الحيه التي
التي تفكك المادة العضوية عن طريق لا فيرمونتاسيون F يعني التخمر، وأيضا كتمشي أيضا هنا طاقة، الطاقة كتمشي في لا غيسبيراسيون أوسي. هذا كان لو ريزومي ديال هادشي اللي شفناه في لا كيسيون 3. La question 4, on calcule le rendement énergétique total, toujours la valeur énergétique du dernier consommateur sur la valeur énergétique du producteur fois 100. On fait l'application, alors c'est égal à 0,1%. La pyramide de l'énergie, elle est composée de plusieurs rectangles، مجموعة ديال المستطيلات. كنلاحظوا بان المستطيل اللي كيكون طويل لا لونغور ديالو كتكون كبيره هو ديال لي برودكتور، من بعد لا لونغور اصغر ديال الكونسوماتور 1، كتصغر لا لونغور ديال ريكتانغل اللي كيمثل لي كونسوماتور 2، وكتزيد كتصغر عند لو كونسوماتور 3. هنا كنستعملوا السلم المناسب باش كنصايبوا هاد الطول ديال المستطيل. اما العرض فكيبقى ثابت في جميع المستطيلات. اذا هذا هو le pyramide de l'énergie. Merci pour votre attention et à la prochaine إن شاء الله بإذن الله.